بيبي تي في. جدتي، يسرني أنك هنا. لدي أحجية من أجلك. أحجية؟ أحجية عن حيوان. حقاً؟ لديك أحجية من أجلي؟ أول رمزاً، إنه حيوان. أجل؟ ألم تخمني بعد؟ ليس بعد. حسناً، إنه يعيش في الماء. هل هي سمكة؟ لا، ليس سمكة، ويعيش على اليابسة أيضاً. أهو الضفدع؟ إنه ليس الضفدع، إنه حقاً حيوان ثقيل. أهو الفيل؟ لا جدتي، قلت لك يعيش في الماء وعلى اليابسة، وهو حيوان ضخم وثقيل جداً. صحيح. أي حيوان يمكن أن يكون؟ هل أخبرك؟ أجل، رجاءً. أوه، عرفت. جدتي، هل يمكنك أن تريني الحيوان؟ بالطبع. فرس النهر، هذا هو جواب أحجيتي. كانت تلك أحجية رائعة وحيوانا رائعاً أيضاً. واو، فرس النهر حيوان كبير جداً. فرس النهر واحد من أكبر الحيوانات في العالم، وهو يعيش في مجموعات كبيرة ويقضي معظم يومه في الماء. لماذا تقضي أفراس النهر يومها في الماء؟ هي ليست أسماكاً. عليها قضاء كل يومها في الماء لأن جلدها رفيع وناعم والماء يحميها. انظري جدتي، بالكاد يمكن رؤيتها في الماء. صحيح. ماذا يمكنك أن ترى؟ عينين، أذنين، ومنخرين. هذا صحيح. هاي جدتي، انظري من يتبع فرس النهر الكبير. إنه صغير فرس النهر. إنه لطيف. جدتي، إنه لطيف جداً. انظر إليه يلعب مع أمه. إنها تقبله. كم هما مستمتعان باللعب في الماء. جدتي، انتظري لحظة، سأعود في الحال. ميمون، إلى أين تذهب؟ جدتي، أريد اللعب معها، سأبحث عنها في بحيرتنا. عزيزي ميمون، يبدو هذا مضحكاً جداً. أفراس النهر تعيش بعيداً في إفريقيا. لن تجد فرس نهر في بحيرتنا. لا بأس، إن أردت سأخذك إلى البحيرة اليوم وسنلعب. عظيم. جدتي، ما هذا؟ ماذا يفعلان الآن؟ يبدو ذلك مخيفاً. لا تقلق، إنهما ذكر فرس النهر يقارنان فميهما. ماذا تعنين بهذا؟ يفحصان فم من الأكبر. ولكن لماذا؟ هكذا يحددان من هو الأقوى. من برأيك الأقوى؟ لا أعرف، كل أفواه أفراس النهر تبدو نفس المقاس. من الصعب معرفة ذلك. يا أفراس النهر، هذا ليس مهماً. المهم هو أن تظلوا أصدقاء. على ذكر الأصدقاء ميمون، لننادي الأصدقاء لحل الأحجية. تعالوا يا رفاق، هل ستأتون؟ أنا سأحل الأحجية. إليكم الأحجية. اليوم أريدكم أن تنظروا. إلى ماذا؟ أن تنظروا إلى الريشة الجميلة. إنها ريشة جميلة، تبدو حادة الرأس أيضاً. هذا صحيح، لهذا الحيوان الكثير من الريش. خمنوا لأي حيوان هذه الريشة. هيا، إنها أحجية سهلة. إذا كانت سهلة فما هو الجواب؟ لا يوجد لنا ريش، لنا فارو. ربما هذا ريش وحيد القرن. وحيد القرن ليس له ريش، له قرن. إذن من له ريش؟ هل هو لي؟ هل جسمي مكسو بالريش؟ أنت لا تبدو هكذا.
لا ريش لك يا فتاة. هذا صحيح، لا ريش لي. نعرف إنه الببغاء. هذا أظرف ببغاء رأيته في حياتي. لا يبدو الببغاء هكذا بتاتا. إذا لأي حيوان تتبع هذه الريشة؟ أي حيوان؟ أنا أعرف إنها ريشة نايس، هذا مؤكد. واو، يا له من نايس جميل. عرفت ذلك، عرفت أن الجواب هو النايس. عظيم، الآن نعلم لمن تتبع هذه الريشة، صحيح؟ للنايس. حان الوقت لنعود إلى البيت يا رفاق. شكراً على الأحجية أيتها الجدة. إلى اللقاء. إلى اللقاء. نراكم قريباً.